اليوم هو كيلك ماتيريو أو كوتيديان لتلامذة السنة الثالثة إعدادي خيار فرنسي. Les objectifs de ce cours sont distinguer objets et matériaux، يعني كيف نميز بين الأجسام والمواد. connaître le type de matériaux verre métaux et matières plastiques. سنتعرف أيضا على المواد التالية: الزجاج والفلزات والمواد البلاستيكية. connaître les propriétés de quelques matériaux، التعرف أيضا على بعض خصائص بعض المواد. sensibilisation à l'importance des choix convenables des matériaux d'emballage، يعني أهمية اختيار المواد للتغليف أو تعليب المنتوجات على سبيل المثال. إذا نبدأ الفقرة الأولى objet et matériaux، يعني كيف نميز بين الأجسام والمواد. On appelle matériaux toute matière utilisée à la fabrication des objets، يعني الماتيريو هو كل مادة تستعمل في صناعة الأجسام تسمى ماتيريو، يعني الجسم يتكون من مواد أو من مادة. exemple des objets: un stylo، une table، une bouteille. هادو ce sont des objets. par exemple اللي خدينا لا طابل غادي نلقاوها كتكون من الخشب لو بوا، من لو فير الحديد، وأيضا من البلاستيك. دونك المواد التي تدخل في تركيب هذه الطاولة هي الحديد والخشب والبلاستيك. هادو مواد وكيشكلوا ليا ولا كيكونوا ليا ما يسمى ب اوبجي، جسم اللي هو لا طابل. دونك الجسم يتكون من مواد. اكزومبل دي ماتيريو، هادو امثله للمواد: لو بوا الخشب، لو فير، لو بلاستيك، لو كويفر، لو فير. Un objet peut être fabriqué à partir d'un ou plusieurs matériaux، يعني جسم نقدروا نصنعوه من مادة واحدة أو أكثر. Un matériau peut être utilisé pour fabriquer des objets différents، على العكس مثلا مادة واحدة يمكن أن تدخل في صناعة عدة أجسام مختلفة. مثلا الزجاج، ناخذ مثلا الزجاج كماتيريو، نقدرو نقادو به كاس، نقدرو نقادو به مثلا كاسرونة إتسيتيرا. دونك مادة واحدة يمكن أن تدخل في صناعة عدة أجسام مختلفة. إذا كخلاصة لهذه الفقرة، الجسم يتكون من مواد، وأيضا الجسم له شكل خاص ويؤدي وظيفة ما. مثلا باش كنقول لك لو بوا الخشب، يعني الخشب مادة ماتيريو، ولكن باش كنقول اون طابل دو بوا باغ اكزومبل كتقول مثلا طبلة ديال الخشب، دونك هذا الطبلة يعني عندها واحد الشكل خاص وكتأدي واحد المهمة. داكور، دونك هذا هو الفرق بيناتهم، يعني الجسم يتكون من مادة واحدة أو أكثر. الفقرة الموالية لا كلاسيفيكاسيون اي لي بروبريتي دي برينسيبو ماتيريو، يعني هاد لي ماتيريو المواد غادي نحاولو نصنفوهم. On peut classer les matériaux en 3 grandes familles، يعني يمكن لينا نصنفو هاد المواد ثلاثة المجموعات رئيسية. هما كاين أكثر من ثلاثة، ولكن نقدرو حنا نصنفوهم إلى 3 مجموعات رئيسية، اللي هما لي ميتو فلزات، بحالاش مثلا الحديد، الفضة، النحاس، الذهب، الألمنيوم إلى آخره. لي فيغ الزجاج، لي بلاستيك، دونك حتى لي بلاستيك فيه الأنواع بحال البوليتيلين، بحال البي في سي، بحال البوليستيرين إتسيتيرا. حنا غنشوفو هادشي. Remarque, كما قلت لكم, en plus des familles précédentes, on trouve parfois d'autres familles comme les céramiques, les composés organiques. كما قلت لكم ماشي غير ثلاثة اللي كاين دي جروب أخرين، لي فامي أخرين هما لي سيراميك باغ اكزومبل، المواد الفخارية قد مثلا المجمار إلى آخره. لي كومبوزي أورغانيك، المواد العضوية أو المركبات العضوية. دونك حنا غادي ندرسو غير هاد ثلاثة المجموعات: لي ميتو، لي فيغ، لي بلاستيك، وغادي نشوفو لي بروبريتي ديالهم، يعني باش كيتميزو هاد لي ميتو على لي فيغ، وباش كيتميزو مثلا على لي بلاستيك.
دونك هادو هما لي بروبريتي ديال هاد لي فامي. نبداو بلي ميطو، يعني الخصائص ديال هاد المجموعة ديال هاد المادة ديال المواد مثلا لي ميطو. هاد لا فامي باش كتميز بون كونديكتور ديليكتريسيتي اي دو لا شالور، يعني هادو كتكون موصل جيد للكهرباء والحرارة، بحال مثلا النحاس كيكون موصل جيد للكهرباء والحرارة، يعني كاملين النحاس الحديد الألومنيوم إتسيتيرا. présente une bonne résistance au choc، مقاومة للصدمات، مثلا إلا طاح ليك الكاس ديال الحديد ما يتهرس ما والو. imperméable au gaz et au liquide، يعني غير النفاذ ديالها يعني غير منفذة للغاز والسوائل. ماليابل يعني ماليابل لينة ولا تكريضوه، مثلا نقدو الحديد نقدو منو الكاس، يعني لين كنتحكمو فيه في لافورم ديالو. ندوزو للمجموعة الثانية لي بلاستيك. باش كيتميزو لي بلاستيك: ايزولون الكتريك، عازلة كهربائيا، ليجير خفيفة، امبيرميابل او غاز اي او ليكيد، نفس الشيء حتى هي غير منفذة للغازات والسوائل. بريزونت اون فيبل كونديكتيبيليتي دو لا شالور، يعني واحد موصلة رديء للحرارة وقد تحترق. موصل حراري ما كيتحركش، موصل يعني كيوصل الحرارة. مثلا الا خديتي مسطرة من الالومنيوم ودرتيها فشي لهب ما غاديش تحرق الالومنيوم، ولكن غتحس بالحرارة، هذا موصل. ولكن الا خديتي قطعة ديال البلاستيك ولحتيها في العافية راه غادي تشعل فيها العافية، هذا كيتسمى لا كومبيسيون، الاحتراق. دونك عندكم تخلطو بين كونديكتور ديال لا شالور و لا كومبيسيون. troisième famille لو فيغ، الزاج كيكون ايزولون الكتريك، هنا الكتريك ماشي الكترونيك، الكتريك كيكون عازل كهربائي، هنا راه الكتريك. فيبل كونديكتيبيليتي دو لا شالور، بعضها موصل رديء للحرارة. ريسيكلابل يعني يمكن إعادة تدويره. امبيرميابل او غاز اي او ليكيد، نفس الشيء حتى هو غير منفذ للسوائل والغازات. دونك هادو هما لي بروبريتي ديال هاد لي فامي: لي ميتو، لي بلاستيك اي لو فيغ. دونك نقدر نعتمد على لي بروبريتي باش نميزو لي ميتو على لي بلاستيك و لي بلاستيك على لو فيغ. سي بيان. Donc, les métaux, le verre et le plastique, et les plastiques sont les principaux matériaux utilisés pour la réalisation d'emballages alimentaires. Avant de choisir la matière d'emballage d'un produit, il faut prendre en compte quelques normes telles que. Donc, les métaux, le verre ou les plastiques, هما المواد المستعملة أكثر في الأمبالاج، في التغليف ولا هما هاد المواد المستعملة بزاف. بحال مثلا الحك ديال المطيشة كتلقاه في لي ميطو، في الحديد، وكيكون مصبوغ من الداخل بواحد الفيرني بشي حاجة، نعرفو علاش. أيضا كتكون الكونفيتور كتلقاه في الدجاج، ولا مطيشة مثلا حتى هي نفس الشيء كتلقاها في الدجاج إتسيتيرا. دونك قبل ما ندير لومبالاج لشي برودوي خاصني نرد البال لهاد لي بروبريتي. خصكم مثلا لا بيرميابيليتي، النفاذية. مثلا بغيت نخبي أنا شي ليكيد، ندير لومبالاج ليكيد، مبغيتش نديرو شي حاجة كتكون بيرميابل، كتخليه يدوز مثلا ليكيد، ولا خصو يكون غير منفذ للسائل. لا ريزيستونس او شوك ميكانيك، يعني تكون مقاوم للصدمات ماشي يطيح ويتهرس. بون ايزون الكتريك، ريزيست او شوك، ريسيكلابل. دونك من الأحسن يكون مثلا عازل كهربائي، ومن الأحسن أيضا يكون قابل يمكن إعادة تدويره، مثلا باش منلوثوش البيئة إتسيتيرا. نو رياجي با افيك لا ماتير، يعني ما كيوقعش التفاعل بين هذاك البرودوي اللي بغيت نخزن والماتيريو ديال لومبالاج. بحال مثلا إلا شفتو البواط ديال المطيشة ديال الحديد كتكون مصبوغة من الداخل بواحد المادة، هاديك المادة درت غير باش ما يوقعش لا رياكسيون بين هذاك البرودوي مع الماتيريو، مع الحديد مثلا، باش ما يوقعش التفاعل. دونك شنا كيف لا كلاسيفيكاسيون ديال لي ماتيريو.
صنفناهم مثل هاد التخوا فامي اللي هما لي ميتو، لي فيغ اي لي بلاستيك. الآن كيفاش نميزو بين مواد من نفس المجموعة، مثلا لي ميتو، مثلا خديت مثلا الحديد والنحاس، هادو كاملين كينتميو للمجموعة ديال لي ميتو الفلزات. كيفاش نميز بين الحديد والنحاس، ولا مثلا الحديد والألمنيوم إلى آخره. دونك نبداو بالمجموعة الأولى لي ميتو. كيفاش نميز بين مواد كتنتمي لنفس المجموعة، يعني المواد كاينة كاملة في لي ميتو بحال مثلا الحديد والنحاس. كيفاش نميز بيناتهم؟ Par des expériences on trouve des résultats suivants. دونك هنا عندكم واحد الطابلو فيه النتائج ديال بعض التجارب لي تيست الأول لا كولور دو ميتال. دونك عندكم باغ اكزومبل هنا 4 ديال الفلزات: الكويفر النحاس، لو فير الحديد، الزنك الألمنيوم. دونك إلا شفتو اللون، الكويفر كيكون غوج أورانجي، ها، الفير كيكون غريز رمادي، الزنك نفس الشي رمادي، والألمنيوم رمادي. دونك انطلاقا من اللون، من هاد لا بروبريتي، نقدر نميز الكويفر على هادو غريز وهادو غوج أورانجي. ولكن مثلا إلا خديت الفير والزنك واش ميمكنليش نميز بيناتهم اعتمادا على اللون. دونك خاصني شي تيست اخرى. دونك نقدر ندير التيست ديال لو ميتال ايتيل اتيري باغ ان ايمون، تيست اليمون يعني المغناطيس. غادي نقرب المغناطيس لهاد جوج فلزات. الا كتعرفوا ان المغناطيس كيجذب الحديد وهذا لا، دونك نقدر نعتمد على هذا باش نميز الحديد على الزنك وعلى الالومنيوم وعلى ايضا الكويفر. ما كافياش هادي مثلا بحال الزنك والالومنيوم، ميمكنليش نميز بيناتهم باللون، وميمكنليش نميز بيناتهم بالمغناطيس. دونك نقدر ندوزو لهاد التيست ديال ماس فوليميك. لا ماس فوليميك، الكتلة هاد الكتل الحجمية هي مقدار خاص، يعني كل مادة خالصة عندها لا ماس فوليميك اونيك، لا ماس فوليميك ديالها بوحدها. مثلا 8.9 غرام بار سنتيمتر كوب، هذه لا ماس فوليميك ديال الكويفر. ميمكنليناش نلقاو شي مادة أخرى عندها 8.9 غرام بار سنتيمتر كوب. لو فير 7.8 غرام بار سنتيمتر كوب. دونك ميمكنليش نلقاو شي مادة أخرى عندها هاد لا ماس فوليميك. دونك انطلاقا من هاد لي فالور غادي تشوف بأن الألمنيوم هو أخفهم، عنده 2.7 غرام بار سنتيمتر كوب، يعني كل سنتيمتر كوب كتلته 2.7 غرام. إذا أخفهم وهذا أثقلهم بالنسبة لهاد الربعة الفلزات. نقدر نعتمد أيضا على تمبيراتور دو فيزيون، درجة حرارة الانصهار. حتى هذه كتكون خاصة بنا، ولكن خصو يكونوا بيور، يكونوا مواد خالصة. دونك كل فلز عندو لا تمبيراتور دو فيزيون ديالو. دونك هادو بعض سون دي تيست اللي كنعتمدو عليهم مثلا باش نميزو بين الفلزات. Donc, on peut reconnaître ces métaux par quelques tests simples. Donc, on a test de couleur. La plupart des métaux sont gris. Ce test permet de distinguer certains métaux comme l'or. Donc, un test نقدر نميزو مثلا الذهب l'or de couleur jaune et le cuivre de couleur rouge orangé. نقدر نميزو الذهب والنحاس على فلزات أخرى، ولكن ماشي ديما صالحة مثلا غير لهاد الجوج مثلا. نقدرو نستعملوها إلا كان عندنا الذهب والنحاس. تيست اليمون هادي كنستعملوها ديال المغناطيس، هي غير نميزو الحديد على الفلزات الأخرى، على بعض الفلزات. تيست دو دونسيتي، دونك لا ماس الكثافة ولا لا ماس فوليميك، هاديك يمكن نستعملوها لتمييز الفلزات على بعضها البعض. كما قلت لكم كل فلز ولا أي مادة بصفة عامة عندها لا ماس فوليميك ديالها بوحدها، يعني ميمكنش تكون نفس القيمة ديال لا ماس فوليميك عند جوج مواد أبدا، ولكن تكون بيور، تكون خالصة. Remarque, pour améliorer les propriétés des métaux, ils sont utilisés dans des alliages. يعني باش نزيدو أكثر من الكفاءة ديال لي ميتو ديال الفلزات، ما كنستعملوهمش بوحدهم بيور، كنخلطوهم مع فلزات أخرى ولا مع لي زيليمون أخرين، وكيشكلوا لي ما يسمى بألياج. يعني شنو هو الألياج؟ اون كومبينيزون، يعني واحد الخليط ولا الربط بين
de deux métaux ou l'akthar, ou d'un métal et d'un autre élément comme le carbone par exemple. مثلا خدينا داك الموس ديال الخضرة، هذا الياج اش فيه الحديد وفيه لي زيليمون اخرين بحال الكربون بحال النيكل وبحال الكروم. هذاك الشيء باش ما كيتصدرش الموس ديال الخضرة، واخا كتقيسو بالماء واخا كيبقى ما كيتصدرش. دونك باش نزيدو من هاد لي بروبريتي ديالو كنستعملوه، كنخلطوه كيولي الياج. ان ايمون بو اوسي اتيري ان الياج كونتونون دو فير. دونك المغناطيس ايضا يقدر يجر شي فيليز، يقدر يجر شي الياج اللي فيه الحديد، بحال مثلا الموز الخضرا الا درتي مغناطيس غادي يجرو رغم انه فيه الحديد ومواد اخرى. سي بيان. دونك ندوزو لي بلاستيك. Toutes les matériaux plastiques portent un symbole en forme de flèche triangulaire, indique qu'ils sont recyclables et portent chacune un numéro indique le nom du matériau. Donc كما كتعرفوا هاد لي ماتيريو بلاستيك باش نميزو بيناتهم، عندنا داك الصانع اللي كيقاد مثلا شي عبوه ديال البلاستيك باش يقول لك هاد النوع ديال البلاستيك شكون هو، كيدير فيه واحد تريونغولير دي فليش تريونغولير مثلث فيه اسهم، اكيد كيعنيو بان هاد الماتير بلاستيك روسيكلابل، يمكن اعاده تدويرها، قابله للتدوير. وكيحط واحد لو نيميرو في الوسط كيدل على لو نو دي ماتيريو. هما غادي نشوفوهم. لي ماتير بلاستيك لي بلو utilisés dans les emballages sont. دونك هادو هما لي ماتير. مثلا نبداو الاولاني ماتير بلاستيك لو بوليتيلين تيريفتالات، هو هذا. دونك ها هو مثلث اللي قلت لكم ديال لي فليش، كيعني بان هاد الماتير بلاستيك قابله للتدوير، يعني يمكن اعاده تدويرها. فيها واحد، هذا واحد اش كيعني لو نون دو ماتير بلاستيك اللي هو بوليتيلين تيريفتالات، اللي كنلقاوه مثلا في هاد القنينات ديال البلاستيك. كنلقاو هذا بزاف القنينات ديال البلاستيك، القرع كتلقى هاد المثلث فيه واحد يعني بوليتيلين تيريفتالات. المادة أخرى لو بوليتيلين أو دونسيتي، بوليتيلين عالي الكثافة، الرقم ديالو جوج، يعني جوج كتعني لو بوليتيلين أو دونسيتي. هذه نفس الشيء المثلث يعني يمكن تدويره. فين كنلقاو هذا هو هذا الدونس، كيكون بحال قلتي واحد النوع ديال البلاستيك غليظ شويه، بحال مثلا القرع ديال الجافيل ولا ديال المايونيز كيكون غلاظ شويه. دونك هذا بوليتي، هذاك هو البوليتين دو دونسيتي. لو بي في سي بوليكلورور دو فينيل، الرقم ديالو 3، يعني كيعني بوليكلورور دو فينيل. نفس الشيء تريونغول لي فليش تريونغولير كيعني قابل للتدوير. كنلقاوه كثير مثلا في القوات لي كوندويت بي في سي، هي بي في سي كيكون كثير في القوات. البلاستيك النوع الاخر لو بوليتيلين باس دونسيتي. دونك شفنا لو بوليتيلين دو دونسيتي عالي الكثافه، هذا منخفض الكثافه يعني والرقم ديالو 4. لو بوليتيلين باس دونسيتي هذا لاحظوا كيكون واحد البلاستيك خفيف رقيق وسهل باش يتعبج ولا. النوع الاخر لو بولي بروبيلين، هذا من احسن انواع البلاستيك، هو هذا 5، هو بولي بروبيلين. هو اللي كنلقاو مثلا في العلب ديال التغذيه، فين كديروا مثلا الماكله كتلقاو كثير هذا، ولا في دوك الرداعات ديال لي بيبي كيكون بولي بروبيلين. هذا من افضلهم، هو هذا النوع ديال البلاستيك 5. يكون هذا ديك القرعه اللي كتشربوا اللي كديروا فيها الماء. دونك هذا النوع ديال البلاستيك هو احسنهم. النوع الاخر لو بوليستيرين. لو بوليستيرين هو 6، هو هذا كيكون حتى هو في لومبالاج بزاف. هذا دابا حاليا كنستعمل حتى في البناء. دونك هادو هما لي ماتير بلاستيك لي بلي اوتيليزي. شنا لو بوليتيلين تريفتالات، شنا البي في سي، بوليتين دو دونسيتي، بوليتين دو باس دونسيتي، بوليبروبيلين اي بوليستيرين. دونك الان كيفاش نميز بين هاد الانواع ديال البلاستيك، يعني كيفاش غادي نميزو بين بي في سي
والبوليتيلين ولا البوليستيرين كيفاش نميزو بيناتهم. Nous distinguons ces matériaux en fonction de plusieurs propriétés dont يمكن نعتمدو على مجموعة ديال الخصائص منها la flottabilité الطفو على الماء la solubilité الذوبانية دونك la solubilité لاسيتون لاسيتون هو داك البرودوي باش كيحيدو الصباغة ديال الطفران لاسيتون la couleur de la flamme أيضا اللون ديال اللهب الاحتراق avec laquelle il brûle. دونك لي تيست لي غادي باش نميزو بين هاد لي بلاستيك هما هادو نقدر نعتمد على فلوطابيليتي لا سوليبيليتي دون لاسيتون لا كول دو لا فلام. دونك عندي واحد الشي معنا واحد الخطاطة مثلا عندنا واحد لا ماتيغ بلاستيك لا ماتيغ بلاستيك فلوتيل سيغ لو يعني هل تطفو فوق الماء. إذا كان الجواب نعم أنا الماء العذب لو دوس فهي بوليتيلين يقدر يكون بوليتيلين دون دونسيتي ولا باس دونسيتي. إلا كان الجواب بلا إذا ندوزو لتيست أخرى لا ماتيغ بلاستيك فلوتيل دون لو سالي هل تطفو فوق الماء المالح. إذا كان الجواب بنعم ندوزو تيست آخر إي سو ديسو فاسيلمون دون لاسيتون يعني هل واش كيوقع الذوبان في لاسيتون. إلا كان الجواب بنعم فهي إذا بوليستيرين. هنا إلا كان الجواب بلا ندوزو لتيست آخر اللي هو سوميز أو تيست دو بيرشتاين لا ماتيغ بلاستيك برودويتيل اون فلام فيغ. دونك تيست دو بيرشتاين هي هادي سلك من النحاس فنقوم بتسخينه كنسخنوه مزيان ومن بعد كنديو كنحطو عليك القطعة البلاستيكية كنحطوه إلا حطيتيه غادي يهز شوية البلاستيك غادي نردوه للهب وغادي نشوفو اللون ديال اللهب. إلا لاحظتو اللون ديال اللهب أخضر اللون ديال اللهب أخضر دونك لقينا اللهب أخضر دونك قلنا إلا كان اللون ديال اللهب أخضر فهو البي في سي بوليكلوريد دو فينيل. كان لون آخر إذا فهو ندوزو تيست إذا إلا كان شي لون آخر كنديرو واحد تيست آخر غامولي دون لو شو غادي نحطو في الماء السخون. إل ساجي دان تيرموبلاستيك يعني باش كنحطوه في الماء السخون واش كيولي لاين يعني كيولي بحال العجينة. إلا كان الجواب نعم فهو إذا بوليتيلين تريفتالات. إلا كان الجواب لا فهو نوع آخر من البلاستيك. إلى هنا ينتهي الدرس وباش نزيدو نفهمو الدرس مزيان عندكم هنا دي زيكزيرسيس دابليكاسيون. عندكم ليكزيرسيس 1 ديستينغي لي زوبجي إي لي ماتيريو تصنفو هادو لي زوبجي الأجسام إي لي ماتيريو المواد. L'exercice 2 relie par une flèche chaque matériau à la propriété correspondante. Donc عندكم دي ماتيريو هنا كل ماتيريو عنده البروبريتي ديالو هنا يعني صل بسهل. L'exercice 3 sur une balance un cube métallique de 2 cm d'arête affiche une masse égale à 62,4 grammes. عندكم واحد الكيوب واحد المكعب الحرف ديالو 2 سنتيمتر كتلته 62.4 غرام. La question 1 calcule le volume de ce cube en centimètres cubes. الحجم ديال هذا الكوب. La question 2 quelle est la masse volumique du métal constitue le cube يعني calculer la masse volumique ديال هذا الميتال. La question 3 identifie le métal dont est fait ce cube grâce au tableau donné dans le cours يعني انطلاقا من هذاك الجدول ديال اللي فيه la masse volumique غادي تجبدو شكون هو هذا الميتال شكون هاد الفلز. La question 4 citer d'autres tests pour identifier ce métal. Donc ذكرنا بشي اختبار اخر كيمكن لينا باش نميزو هاد الميتال على لي ميتال اخرين. دونك قبل ما تدوزو تشوفو الحل في لا فيديو الجايه ان شاء الله حاولوا تخدموا هاد لي زيكزيرسيس عاد شوفوا الحل باش تكون الاستفاده اكثر. الى لقاء قريب ان شاء الله.